morning, sir. No garlic, no onion. Oh, You have delivery food. thank you, for thank Mission you, Food. thank you. Welcome, sir. تفضل اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك. Good morning. 6:30. يعني هيدا عن جد تنطبق الفكرة، فول على الترويقة وفول كل دقيقة ودقيقة موسيقى و12 بالليل والباب عم بدق ومش عم نلحق وكادويات. حتى وصل لي هدية فول. Very professional carton box. ومش بس هيك، بتيجي بالفخار. واو، فخارة 2 3 4 5 6 7 بس ب 39 درهم؟ سيريسلي؟ علبتين 8 فخارات، ترويقة كاملة بتبقى عنا بالبيت، مرتبة مهذبة، الحمصات ملفوفين مزبوط، الفلافل وقفتهم حلوة. اسمه مزكة أو مزكة، كتير حلو كتير مرتب، العلبة الباكجينج الترتيب فول ميشن. Here we go. لكن جود مورنينج عن جديد، وبنقلع نهار وبنبلش بمحل كتير سبيسيال فتح كتير بكير خصوصي بياخدنا all the way على تيكت على أديس أبابا. مرحبا. Hi, how Good are morning. you? Good morning. فول. Yeah, this is full our this Ethiopian traditional food. حامض. ايه؟ أول شي حبيته حبة كاملة، ما فيه صوصات، ما فيه خضار، مثل ما هو. Tomato paste بس. مهضوم. طعم التشيلي الأخضر. نايس. مهضوم. جمعتين عم باكل فول. مزق فيري نايس بالانس، بهارات مزبوطين، طعمه اكسبشنال، منه مفلسف، ما فيه كتير خضار يمين شمال. It's just made good. Really good. Very good. هيدي بتعود عليها بعد شوي. فول حمص وطحينة على الطريقة المصرية. فخورين. حلو. نعين. بورت سيتي وصلنا على شاورما الكرمل. عنده منقيش، عنده شاورما أكيد، عنده فلافل وكل الترويقة الأردنية السورية، يعني الميدل إيستر. وأخذت هون فول مع طحينة على الطريقة المصرية مع حمص حب على الوجه. جود فليفر، ماشت مزبوط، طعمة الفولات عظيمة، وما قدرت ما اطلب منقوشة وبحسسها طيبة. سوبر طرية. ها؟ خالد ما زال ما وصلنا على الميتين تبعه. متى رح نتروق؟ يا سلام. شيء فول. لا مش فول. خلص رح اخدك هالمرة على ذوقي، رواق، تاخد صورك الحلوين انت وقاعد مروق، فنجان قهوة، اكس بندت، شو رأيك؟ ايوه. ونغسله لأنتوني. شو يا خالد؟ شو الوضع؟ لك طلع عندهم فول، لك حتى لهون لحقنا الفول، بدنا ناكل فول غصب عنا. قلنا له ما بدنا فول الا يا باشا حجيب لك لا فول. ناكل فول. حلوه فول. ريحه بس 5 دقايق، اعطوني ريحه بس 5 دقايق من الفول، بس 5 دقايق بليز. ديرنا هالفولات يا خالد. يا عيونك. وبدك وهيدا فول، ايوه مثلهم. هيدا نفس الشي. فول ابدا ابدا. سوري منك انتون، يعني ما بوصل للديسكربشن تبعيتك، بس انه هيدا فول على الطريقه اللبنانيه، حبه وممعوسه، مدمس مدمس مغنج مدلع.
خلص نبقى هون. باقيين وخد وقتك، الله يخليك بالميتنج، بدل ساعة عملوا ساعتين قاعدين. بيخلص صحن بنطلب صحن. 100%. جينا وكفى المشوار الفول. بعتقد في وقفة أساسية ومحل أشهر من أن يعرف. ساعة الواحد بيقول لك اللبناني بدبي شو بيقول؟ صفدة. مرحبا أنتوني، كيفك؟ أنا الشيف عمر من مطاعم الصفدي، صار لي 20 سنة مع المطعم، وأهلا وسهلا فيك اليوم. صار عنا بذا بوينت. صفدي مطاعم لبنانية، صار لها 20 سنة بدولة الإمارات. فتحنا أول فرع لنا بشارع الرقة، رجعنا فتحنا بشارع الشيخ زايد، وهلا عنا فرع كمان بشارع الشيخ زايد بن مسكين، وهلا نحن حاليا بذا بوينت، هو أجدد فرع عنا هون. جود مورنينج شيف. واو. اوبن كيتشن، عم نشوف كيتشن عم بيصير، سيخين شاورما بشهوة ورانا. ذيس بليس سمك بيفتح القلب، بس نحن جايين اليوم ناكل فول. الفولات قصة كتير هينة، بس بده الصوصات المظبوطين، زيت زيتون المظبوط، الحامض المظبوط، ومش ستريك اسيد مخلوط بمي. أنتوني نحن حنسوي صحن فول هلا على الطريقة اللبنانية التقليدية. طبعا صحن الفول بحطوا له ثوم، بس حضرتك أنت ما بتحب الثوم، حنعمل لك إياه بدون ثوم. هلا حنبلش أول شيء، أنا أحط الفول، حبلش بالفول. الفول طبعا بده يكون مسلوق لمدة 8 ساعات أقل شيء. شايفين حبة الفول بدها تكون شقرة هيك. وحنحط شوية حمص، ما حنكتر حمص، يعني حطينا 3 معالق فول، هي معلقة حمص فوق. تمام؟ بيوتيفول. زيت الزيتون على الوجه مظبوط، لونه رائع، الحمصات مطبوخين مظبوط ومبينين، مش لزينه بس. الفولات حبه كبيره حبه صغيره، مغنش تغنيش. رائع رائع رائع. الحبه حد الثاني سوبر نايس تكستشر، حامضه قوي قوي قوي، ولا ألذ من هيك. زيتاته توب كواليتي، والحمص بيدوب ذوبان مثل الزبده. البليلة هي عبارة عن ثوم وكمون وزيت زيتون، بس اليوم حنعمل لك اياها بدون ثوم، حنعملها بس مع كمون وزيت زيتون وصنوبر على وجهها. هو ما عبالي ياكلهم مع خبز، عبالي ياكلهم بالمعلقه، بس لدرجه حلوين ومهضومين انه واحد ما بيقدر ما يتسلى فيهم. وطلعوا قديش رقاق، نخلط من تحت لفوق، من تحت لفوق، من تحت لفوق. نبسطه بحمص، زبده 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 زبده، وزيت الزيتون عندهم لازم يقولوا لي من وين. صنوبره بالاخر توب. الفتة هي عبارة عن لبن مع شوية طحينة، نكزة ثوم عملناها بدون ثوم، خبز محمص، حمص وسمنة على الوجه مع نعناع يابس، شوية حر وكمون. الفتة هي الأكلة الوحيدة اللي ما بتتاكل مع خبز، ليش؟ لأنه فيها خبز، بس لازم نبلشوا من تحت لفوق، فالمعلقة يطلع لكم فيها كل شيء. بوقف على البدن، يعني إنه ايموشنال بشكل مش معقول. هيدي نجيب معلقة. جبت السلاح ورجعت. هيدا الشيء شكله مهم. تخيلوا في ميكس of citrus fruits. Sweet, salty, savory, lemony, acidic, all in all.
شو هالقصة الكبيرة؟ واو، احساس الاورنج جوس على بكره والفريشنس تبع النهار والتمشية تحت الشجر والطلعة على الضيعة وخضار الربيع كلهم بصحن واحد. بيقولوا الاكل ما بيضحك والاكل ما بيبكي والاكل ما بيشد بيحرك كل المشاعر والاكل ما بيتشعر البدن. مش معقول الاحساس. ما بقدر افسر شو يعني نفس، ما بقدر افسر شو يعني احساس، ما بقدر افسر الاحساس اللي انا بحسه ساعة باكل شيء طيب او شيء معمول بحب وبحنان، ساعة حدا فهمان الاكل بيقدر يعمل هذا الاكلات. 57 محل اخر جمعتين. هيدا الزلمه بطل، عمر بطل بطل بطل، معنى ما في نور اكثر منك. من بعد ما شفنا فول واكلنا فول كتير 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 اخر جمعتين صار وقت نحكي عن النوتريشنز فاكتس، نحكي عن قديش الفول مهم وقديش الفول بغذي ومش بس هيك طاولة الميزة اللبنانية. وعندكم شيء كثير سبيسيال، هيك نتعرف على ريوا. ريوا اليوم رح تخبرنا عن مش بس الغنى، معي بتحكوا عن طيبين مش طيبين، بيقرشوا ترايا حامضين اسيدك اند سو اون. اليوم رح نحكي عن منافعهم وبكل فخر. الميزه العربيه او الميدل ايسترن او اللبنانيه او الليفانتين سموها بدكم سموها قديش غنيه. ريوا ثانك يو سو ماتش اول شيء بنت عزيمتي، ميرسي كثير. انا اسمي ريوا، عايشه بدبي من 9 سنين، لبنانيه براودلي. كثير بشتاق لبلدي سبيشلي وقت اشوف هالاشياء. ثانك يو سو ماتش فور يور بيج لانه I always feel like I'm there. Anyway, انا نيوتريشنست يعني اخصائيه تغذيه واخصائيه سلامه الغذاء كمان. I'm a co-founder لبروتوكول فود كونسلتنسي اللي حكيت عنها few weeks ago. طاولة مثل هيدي اللي هي طاولة الميزة بقدر انا اعيش عليها كل السنة. ماني عايز يكون عندي لحمة، ماني عايز يكون عندي شيء من برا. بدنا نزيد عليها شيء to make it complete. نزيد عليها رز لانه نحن وقتها to combine الرز مع الحبوب نقدر to replace اللحمة والدجاج. يعني فول ورز قد مثل اللحمة. مثل اللحمة. اكزاكتلي مثل الدجاج مثل اللحمة. اوكي. شو أهمية الفول؟ اوكي. خبركم شغلة، أنا قبل وقت كنت شوف الفول كنت أهرب، كنت كتير خاف منه. شو السبب؟ كان بعده عندي شيء اسمه تفول يلي هو بالانجلش G6PD. سو هيدا قليل، مش كتير قليل بس انه ما كتير عالم عندهم منه. بيكون في نوع من الانزيم منه موجود بجسمك. وقت ما يكون هذا الانزيم موجود بجسمك ما فيك تهضم شغله موجوده بالفول. ذاتس واي بيمصل الدم بتفوق من هون. اليوم شخص لازم يعرف حاله اذا عنده اياها او لا من هو صغير. يس تمام. انا ابني عنده اياها. هاي بدها الخطره بدها مستشفى حسب قد ايه اكزاكتلي الدوز، قد ايه الكوانتيتي تبع الانزيم. هل هي على كل انواع الفول؟ في ناس بتقول بس على الاخضر بس، يعني برود بينز كل انواع الفول، فافا بينز كلهم. فول فيه بروتين فيه فايبرز. A diet that is rich in protein and fibers together and carbohydrates أول شغلة بيعلي لك الدوبامين هرمون. شو يعني؟ It's type of chemical موجود بجسمنا naturally. الفول بيخليه يتفاعل، بنحس حالنا happier، بنحس حالنا منا كتير جوعانين، وبنحس our metabolism بيعلى. So it helps a lot in the good mood. عملك زيت حماسي تايمز 3 انا بهاليومين هالجمعتين. أنا حسيتك ليلي بالفيديو. كله فول بعد. مش بس هيك بتحس حالك شبعان. زيت حماسي تايمز 10. انا ما كنت ايز هذا الشيء. كول. منشان هيك بدنا نطلع التخت انا وتوني ابو شادي. بنطلع التخت سوا بسفرة مصر. يس
من محل لمحل لمحل، من اكل فول لخبريات غريبه عجيبه، من بوز على فول، من اكس بنديكت على فول، من ساندويش فول مع بيض، من اشياء كتير مهمه بالفول. وصلنا على محل كان عبالي اعمل ديسير بالفول بس بعد ما زبطت، بس قلنا ليش ما بنعمل كرواسون بالفول؟ مين قال انه الكرواسون لازم يكون فيه زعتر او جبنه او بس تركي اند تشيز؟ كرواسون بالفول بيصير؟ اكيد 100%. اكيد 100%. انا الشيف فادي كردي، صار لي 18 سنه عايش بالامارات، صار لي سنتين فاتح لوحدي الحمد لله، عندي اكاديميه تعليم وعندي مطبخ اونلاين. هيك يعني بقول لك انا جاهزه وخبزني. نهار طويل كله اكتشافات، وهلا اخر وقفه عم نرجع على لبنان بكره، سو فينا نقول هلا بتخلص الحلقه، بتخلص بشيء كثير مهضوم سبيسيال، بفيلا ببيت بمطبخ بيستعملوه لايفنتس، بسموكت بيف، بصوصز، بديسير، باشياء غريبه عجيبه ما بعتقد كثير علاقه بالفول. anyway Let's have dinner and enjoy the night. جريت، هيدي هي كنت بدي اقولها اخر حفله عم نرجع على لبنان. يلا ليتس جو. Anyone here? Hello? يوهو. بنولع الموسيقى ونطلع منطعة خوتي. غلبة بيت أو صوت على المحل المضبوط. هلو. انتو خبروا الكاميرا نحن وين؟ Hi guys, we're at Cucina del Sol, home made Our home kitchen. outdoor kitchen. Yes, And our let me home- tell you how this started. So I'm a big foodie and I like to cook meats. And ما بفضل to cook my meats إلا بالليل. اوكي. So بلشت عم أعمل my meat جوا بالمطبخ، تطلع الريحة وتطلع الدخنة. So she turned around, she's like شو رأيك نعمل مطبخ برا؟ It's a great idea. شخطتك بالمشبرح. اوكي. Exactly. I got kicked out of the Exactly. kitchen. So far it's been for friends and family. Right? So we're grilling for friends and family, but we've had a lot of people saying, can we come and host chefs and And gatherings and cook-offs. events and cook-offs. بس انا فيني اجي استاجرها مثل ما هي فاضيه، Yes. او فيني اجي اعمل عزيمه وانتم تطبخوا لنا. نحن نطبخ لكم او حتى نجيب شفيه هن يجوا يستلموا المطبخ. انا جوعان ومش رح ناكل فول. خالد شو بيعمل؟ خالد هولي سموكس، بس خالد ما بيروح على عند العالم يعملون اكل، بيبيعون الباربيكيو هن يدبروا حالهم. Hi, I'm Khalid. I've started barbecuing 20 years ago. Sarahatan in Dubai, we've been always wanting to up the game and try to get into cured meat, smoking meat, doing briskets, and just experimenting a little bit. So we started off with the standard grill and we moved over to what we call now Kamado grills. The problem with Kamado grills, they're expensive, they're hard to find, especially here in Dubai. So we started basically securing them and providing them for a big community of barbecuers in Dubai. Help the community get access to amazing barbecue. سموكينج على اليمين، سيرينج على الشمال. I'm Dalia من Dalia's Kitchen وعملت فود براند جديدة which is Middle Eastern Comfort Food. بنفس الوقت عملت pantry line. So في اشياء مثل زعتر, so fresh زعتر chimichurri. في سلطة دريسنج، أنا العربي شوي مكسر مشان هيك كل شيء اسمه نص عربي نص إنجليزي. عندنا شيء اسمه Arab Mom Pizza، so في البيتزا الإيطاليانية والأمريكية، بس في هيك البيتزا تبع المامز العربية اللي كتير طيبة وعملتها، so فيها فليفلي ومشرومز وسميكة، يعني مثل منقوشة وبيتزا سوا. so هيدا سن، وسن البراند اسمه سن مشان جاني كوفيد وراحت هلا العربي كثير مكسر، لا
راح الشم والطعم. وسن بالالماني means sense. جوسي ماكسيموم، حمراء بلا يكون فيها دم، سوبر تندر مثل الزبده، اكستريملي فليفرفول. You forgot the bone. خالد جيب السلم. لا روق بعد ما في لحمه طيبه كتير، بعد شوي. هذه اللحمه شو قلت لي اسمها بالفرنساوي؟ شو؟ خبر حدا، هذيك اسمها ترو نورمان بالبوزه السوربيه. ترو نورمان، خلصني هلا. ترو نورمان فوت فيه، حداني بدك تذوقها. ترو نورمان. ويت رح نكفي سهرتنا، واكيد في بايلا وفي لحمه كتير طيبه والاجواء كتير لذيذه. بس خليني اخبركم بعد عن براند وحده اسمها شوس، يلي كمان الاونر تبعها لبنانيه بكل فخر، وبتعمل هومي تشيلي جام مع اللحمه. فتاخذوا شقفه لحمه، بتحطوا لها شويه تشيلي، very good. واو ببلش يزقزق اللسان شوي. It builds up. Nice flavors. amazing day, amazing trip. كانت سفرة بتعقد، كان نهار بعقد. فيني اخبركم انه الفول كانت اكسبيرينس كثير حلوه، بس الاهم منها هي الناس، هي الشعب، هي الجنسيات، هي البلدان، هي المحلات. اكثر من 35 محل فول، يعني اكثر من 35 شيف، اكثر من 70 موظف، اكثر من 200 ويتر، اكثر من كثير عالم حضرت، لحقت، تعلمت، وانا تعلمت كثير. وقديش بنبسط ارجع التقى بعشوات او بجمعات مثل هيدي، وبشوف هاللبنانيه يلي عم بيتعبوا، يلي عم بيناضلوا، اللي ما حدا منهم بيستسلم، يلي بيعمل لحمه، اللي بيعمل سموكينج، اللي بيعمل مربى، اللي بيطبخ بالبيت، اللي بيعمل دليفري، وغيره. وبيفتح قلبي قد ما بقدر. صارت بحطهم على السوشيال ميديا، على انستغرام، على فيسبوك، على يوتيوب، تا هن يقدروا يستفيدوا ويسترزقوا باللي عم يعملوا. كان نهار بعقد. كانت سفره خوات، تعلمت كتير، بس بعد ما خلصت بكره شي نهار وكتير قريبا بخبركم شو تعلمنا من الاردن، من دبي، والبلدان رح نرجع نزورها بعدين. UAE ميشن فول تخلص هلا، ونلتقى كتير قريبا بحلقه جديده ببلد جديد.